لمستني قديش كنت خجلان بالعكس. هلا كان منظرك الفقع. عجبك العرس؟ كثير انا بحبه. وأنا عم يجي. لما فستاني كان كثير كان عن جد حلو يا الله. بلش خيو، هي اول مرة. لا يلا كثير بنشوف مرة المرة شعرك وين عملتيه بعدين؟ يكون في خبرة عندك صح؟ والله والله شطور زلمة. الو اهلين وفاء، شو صوتك تعبان؟ والله ما بعرف، بس حاسة حالي ماني منيحة. ما صار شيء. لحظة لحظة شوي وفاء، عن اذنكم شباب دقيقة. ولا يهمك. ايه وفاء عم بسمعك. شو بدك تسمعي؟ ما عندي شيء، بس يعني هيك حبيت دردش معك، حسيت اني لازم احكي مع حدا فما لقيت غيرك قدامي. يا ستي اهلا وسهلا، بس انتي هلا شبك مريضة؟ والله ما بعرف، ما في شيء ما عم يوجعني، بس يمكن بدي قري. لا معفاية ان شاء الله. يا جماعة أنا آسفة كثير، بس هي رفيقتي اللي حكتني تعبانة كثير ولازم أطمن عليها. بسيطة. شوفكم غير مرة. يلا bye. يلا bye.